تستعد الجماهير الإسبانية والعالمية على حد سواء لاستقبال صافرة انطلاق الموسم الجديد من الدوري الإسباني في أجواء مشحونة بالتحدي والإثارة، حيث تلوح في الأفق معركة كروية كلاسيكية بين العملاقين ريال مدريد وبرشلونة، ولكن هذه المرة بطابع مختلف وتفاصيل جديدة قد تغير شكل المنافسة. ريال مدريد يدخل هذا الموسم بقيادة مدربه الشاب تشابي ألونسو، الذي يقود مرحلة إعادة بناء طموحة تهدف لإعادة الفريق الملكي إلى قمة الليغا وإزاحة غريمه التقليدي برشلونة عن العرش. مشروع ألونسو يعتمد على مزيج من الدماء الجديدة والنجوم المخضرمين، مع تعزيزات نوعية في سوق الانتقالات جعلت الميركاتو المدريدي حديث الصحافة العالمية. فقد ضم النادي أسماء وازنة على رأسها المدافع الصلب هويسين قادما مقابل 58 مليون يورو، والظهير الموهوب كاريراس 50 مليون يورو، والنجم الإنجليزي ترينت 7 ملايين يورو، بالإضافة إلى الصفقة الأضخم في الدوري هذا الصيف الأرجنتيني الواعد ماستانتونو، الذي كلف خزائن النادي 63 مليون يورو. هذه الصفقات جاءت لتدعم التشكيلة حول الثنائي مبابي وفينيسيوس جونيور، مع السعي لتعويض الغيابات الثقيلة برحيل أساطير الوسط توني كروس وفتح صفحة جديدة تحمل آمالا بعودة الهيمنة البيضاء على البطولات. على الجانب الآخر، برشلونة يدخل الموسم بقيادة الألماني هانز فليك، الذي يراهن على الاستمرارية والحفاظ على القوام الأساسي للفريق الذي حسم لقب الليغا الموسم الماضي. ورغم القيود المالية، نجح النادي الكتالوني في تدعيم صفوفه بصفقتين مهمتين: الحارس المتألق خوان غارسيا من إسبانيول مقابل 25 مليون يورو، والنجم الإنجليزي ماركوس راشفورد على سبيل الإعارة من مانشستر يونايتد ليضيف عمقا وخبرة إلى تشكيلته. ورغم التحديات الاقتصادية، يظل برشلونة خصما شرسا بفضل ترسانته من النجوم، يتقدمهم الموهبة الفذة لامين يامال والهداف البولندي روبرت ليفاندوفسكي وثنائي الوسط الشاب بيدري وغافي، إضافة إلى رافينيا وأراوخو اللذين يمثلون صلابة الخطوط الخلفية والهجومية. الموسم الجديد يعد بمواجهة مباشرة بين مشروعين متناقضين: ريال مدريد الذي يسعى لكتابة فصل جديد في تاريخه المليء بالألقاب عبر إعادة البناء وضخ الدماء الجديدة، وبرشلونة الذي يراهن على الاستقرار الفني والانضباط الجماعي للحفاظ على هيمنته. وبين هذين القطبين ينتظر عشاق الليغا صراعا ممتدا حتى صافرة النهاية، حيث لا مكان للخطأ، وكل مباراة قد تشكل فارقا في سباق المجد الإسباني.